بعد. بعض الناس يشتكي شكوى بقى تكون كثيرة، يقول طيب أنا علمت أبنائي أن يصلوا رحمه وأن يحتملوا وأن يوفروا، وزوجتي جزاها الله خيرا تعلمت أن تؤدبهم وأن تحترمهم ولا تسيء إلى أحد فيهم، يفعلوا كل ذلك، وأذهب لأزور عمي وأزور خالتي وأزور أختي وأزور أخي، وما في مرة أزورهم إلا وأعود يعني في غاية الغرب، يسيئون إرادة الزيارة، يقابلوني مقابلة سيئة، وأنا بصراحة لم أعد أحتمل هناك. يعني زي ما بيقولوا بالي كده، كل ما بروح تحب مش عارف أعمل إيه، أنا بقى بين نفسي يعني في جهاد بيني وبين نفسي، بين أمر الله عز وجل الله يقول أن أذهب، وبين الناحية الأخرى يعني أنا مش كل ما أروح هرجع بقى أقدم الحلول، وتسمع أيضا من زوجتك، أنا بقى مش عارف أستحمل ليه، أنا مش كل ما أروح أمك هتقعد تقول لي كلمتين وتقول لي عملت وسويت وعملت ومش عارف إيه. فماذا أفعل في هذا الصراع النفسي الذي يعيشه كثير جدا من الناس؟ وهم من يعيش هذا الصراع يعلم أنه إنسان على خير، لما؟ لأنه يجاهد نفسه على غير ما تريد، هو أسهل حاجة أشرب، أبسط شيء يفعله ما يروحش خلاص، إنما هو لأنه حريص على أمر الله عز وجل يجاهد نفسه ويحاول برضه يروح. أعمل إيه عشان أتخلص من المشكلة دي؟ ببساطة علاجها في حاجة واحدة بس. سأل نفسك سؤالا واحدا: لماذا تصل رحمك؟ فكر في هذا السؤال. أنت ليه رايح تزور خال أولادك؟ ليه رايح تزور أخوك؟ ليه رايح تزور أختك؟ ليه رايح تزور بنتك؟ لسبب من ثلاثة. إما إنك رايح وجهة اجتماعية، يعني قال والله الحاج فلان ده راجل كويس، بقى يزور اخوات كل شويه وبيدوم في النصيب ومش عارف ايه وايه، وجيرانك اللي شايفينك وانت رايح لوحدك وداخل عليها وطالع عليها، وجهه اجتماعيه كده عشان تقدر الحاج فلان كذا كذا كذا. او بتعملها نوع من رد المجاملات، والله هي جات لي في حين بنتي فرايح لها في حين بنتها، وجولي يوم ما الولد كان عامل عمليه فقلت يوم الولد كان بينجح في المدرسه، مجاملات. أو إنك عاملها لله سبحانه وتعالى. طيب إيه الفرق بين الثلاثة؟ الفرق إن كنت عاملها وجهة اجتماعية هذا نوع من القيام، هذا ستأثم عليه يوم القيامة، يعني أنت هتاخد إذن لأن أنت رايح عشان الناس تتكلم عليك، أنت منتظر ثناء الناس عليك، فهذا ما قال النبي صلى الله عليه وسلم: من سمع الله به. الشخص اللي عايز إن الناس تتكلم عليه ربنا سيسمع من سيفضحه على رؤوس الأشهاد، فإذا ده سيأتي، يعني بالعكس ده انت هتروح وهتاخد اثم على ذلك. النوع الثاني بيعمل نوع من المجاملات، ده لا هيأثم ولا هيوجد، ده بيعمل حاجه مجتمعيه، يعني مش عايز حاجه من حد غير عايز اجر من ايه؟ من الناس اللي رايح لهم، انا رايح ازورهم فيزوروني، اقابله كويس يقابله كويس، ازوره ابني تعبان يزوروه، بنتهم تعبانه اروح ازورها، ابنهم بيتجوز اروح ابارك له، ابني بيتجوز يبارك له. هو عايز نوع من ايه؟ من الرد، يعني اقول له كذا ويقول لي كذا، اعمل كذا ويعمل كذا. وهذا الشخص الذي تحدث عنه النبي صلى الله عليه وسلم وقال: ليس الواصل بالمكافأة، دي ما اسمهاش صلة رحم، دي اسمها مكافأة، يعني الواحد بيعمل لي عمل ويكافئ عمل آخر، عمل ده قدام ده، العمل ده قدام ده اسمه عمل يكافئ عمل. وهنا هتسأل بقى نفسك سؤال: هل هم قابلوك كويس؟ لا، ما قابلوش كويس، ما عدتش رايح تاني، ليه؟ لأن أنت منتظر الأجر منهم، انت منتظر تروح لهم عشان يردوا لك، فانت هنا منتظر الاجر من اللي انت رايح لهم، ومنتظر الاجر من اللي انت مستضيفهم، ومنتظر الاجر من اللي انت بتزورهم، فالاجر هنا انت منتظره من الناس. فطبيعي لما رحت ولقيت الناس قابلتك وحش انت غضبت وحزنت، ليه؟ لان انت عملت عمل وما خدش عليه اجر، زي اي انسان عمله في نهايه العمل صاحب العمل كان عليه فلوسه، فيكون طبعا غاضب وحزين وكل حاجه. أما إن كان الأمر الثاني إن أنت تفعله لله سبحانه وتعالى وابتغاء مرضات الله عز وجل، فربنا عز وجل وعدك أنه سيأجرك عليه يوم القيامة، إن ربنا عز وجل قال لك روح وحتى لو أذوك لك أجر يوم القيامة. طيب أنا رحت وقابلني وحش، ربنا ضيع علي الأجر؟ ما ضيعش، خلاص ولا يفرق معايا، أنا أصلا مش عايز أقول معاك أصلا ولا يشغل بالك. طب رحت وقابلني كويس برضه ما يفرقش معايا، ليه؟ لأن أنا برضه مش مستني منهم حاجة. الحاجة الوحيدة اللي تزعلك يوم ما أجرك يروح عليك، يوم ما حد ياكل عليك فلوسك تزعل. فربنا عز وجل وعدك أنه سيأجرك، هيديك أجر، قابلوك كويس، قابلوك وحش، ما قابلوكش أصلا،
قابلوك باساءه بشتيمه ايا كانت المقابله، الله عز وجل لا يضيع عنده اجر، فالله سبحانه وتعالى عادل العدل المطلق. فانا لما يدخل جوايا شعور ان انا بعمله منتظر اجر من الله عز وجل، ولا هيفرق معايا بقى في حاجه، يقابلوني ما يقابلونيش، يكلموا مراتي كويس يكلموا وحش، يكلموني كويس يكلموا وحش، ولا يشغل بالي بحاجه. ليه؟ لان انا ضامن ان انا هاتي يوم القيامه هلاقي صحيفتي مكتوب فيها انت زرت عمل في اليوم الفلاني ليك الحسنه الفلانيه، بس وده اللي انا عايزه من الله سبحانه وتعالى. طب في الدنيا ولا يفرق معايا حاجه. الامر الثاني اللي يخليك ايضا ترتاح نفسيا وقلبيا، ان زي ما قلت لحضرتك تاكد ان انت بتحاول تصلح غيرك، وده له اجر عظيم عند الله عز وجل. ليه؟ ما هو بينه وبين نفسه يقول لك ده جد مره تاني ثالث 5 10، يبتدي يقول لي يعني خلي عندي ده بقى مش معقول بقاله 5 سنين عمالين يودونا ويقيسوا لينا وهنا مفيش مره، فغصب عنه هيغلط مره ويجي لك في عيد، هيغلط مره ويقابلك كويس، هيغلط مره ويعزمك على مناسبه. فاذا انت ستكون تاخذ اجر اخر ان انت بتسعى في اصلاح غيرك ده الذي لم يتعلم صله رحم ولا يتعلم بر باهله، انت ستكون سبب على الله عز وجل فان تعلمه ذلك. يقول يا اخي سبحان الله والله محمد ده ربنا يكرمه، والله بصراحه مش هنقول له ايه، يعني في كل مناسبه معانا وواقف جنبنا وبيساعدنا وكذا وكذا وكذا، فانت ايضا سيكون لك اجر كبير عند الله عز وجل نتيجه هذه الصله المتوالده دائما تصلها. فاذا تذكر دائما انت بتزور اهلك وتصلهم ليه؟ هل وجهه اجتماعيه؟ هل بمكافاه؟ بترد لهم زيارات، حاجات مجاملات كده بينهم بعض، رايح جاي في الحته الثانيه 100 جنيه واحد 100 جنيه مجاملات، ولا رايح لله سبحانه وتعالى تقصد وجه الله عز وجل ولا شيء الا الله عز وجل؟ ان كنت من الثالثه تاكد والله انك ستذهب وستعود ونفسك راضيه وما فيهاش اي مشكله حتى لو اشتركت على يوم الليل. تخيل تروح تزور اهلك ويشكروك وترجع والله ولا عندك اي مشكله. وهذا ما كان يحدث عند النبي صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم مهما قدم احدكم الى اهله لم يقدم مثل ما قدمه النبي صلى الله عليه وسلم. ليه؟ النبي صلى الله عليه وسلم قدم لهم ليدخلوا الجنه. قدم لهم دعوه الى دين، هذا الدين يكفي لهم ان يدخلوا الجنه. انت بقى قدمت لاهلك، قدمت لهم ايه؟ فلوس، اكل، شرب، مناسبات، لم تقدم شيء. وعلى الرغم من ذلك اهل النبي صلى الله عليه وسلم كانوا يسعوا لقتله، كانوا يبحثوا عنه لقتله. طب انت اهلك على الاقل ما وصلوش للقربان، يعني ما وصلوش عايزين يموتوك، اخرهم بيزعقوا لك ولا بيشتموك. على الرغم من ذلك النبي صلى الله عليه وسلم لم يغضب في يوم. ليه؟ لان النبي صلى الله عليه وسلم مش منتظر الاجر من اهله، هو منتظر من الله عز وجل. طب اهله يعني قابلوا هذا الاحسان بسوء، برضه الاجر موجود عند الله عز وجل. لذلك يقول الله عز وجل: هل جزاء الاحسان الا الاحسان؟ فتاكد حينما انت تحسن في الدنيا الله عز وجل سيحسن اليك في الاخره ايما احسان. لذلك تكون هذه هي صله الرحم، وانت بتعمل عمل وبتبذل فيه جهد ليكون لك اجر عظيم. لذلك القاعده الفقهيه المعروفه دائما قال ايه؟ الاجر على قدر المشقه، على قدر مشقتك وتعب يكون لك اجر. انما تخيل اصلا انت ليك قريب اصلا هو انسان كويس ومحترم ومؤدب وكويس وكل حاجه وبيودك، اصلا لو هو حتى من غير حاجه انت هتقول هو اصلا انسان كويس. انما تخيل بقى هو اصلا قريبك ده وحش وانت بتصبر على اداه وتروح له وتنصحه وبتوده، شوف الاجر هيكون قد ايه. لذلك زي ما بقول لحضرتك لو قريبك اصلا كويس انت هتحس ان هي بقت نوع من المجاملات، هو اصلا كويس زي ما يكون لك بقول لحضرتك جار بدون كافر مش مسلم اصلا، لا قريبك ولا هو كافر كل شيء، ولكن الراجل ده عمره فيك ما غلط فيك في كلمه، بيعاملك احسن من عمرك. اول واحد يكون معاك في اي مشكله طبيعي لو عملت حاجات هتروح تقف معاه، تقول والله يا عم ده فلان ده رغم انه كافر بس بصراحه ما شفتش منه حاجه وحشه، فما بالك بقى بقريبك قريبك يكون مسلم. فاذا صله الرحم هي اللي فيها جهد، فيها عمل، فيها تعب، وكذلك كل العبادات في الاسلام. فانت عايز تاخد اجر على ايه؟ انت لازم تعمل وتتعب عشان تاخد اجر. يعني هل مثلا صلاه الظهر مثلا بتاخد اجر الا اذا قمت وتوضات وذهبت للمسجد وصليت، انا كده تاخد الاجر. انما هل في انسان مثلا بياخد اجر انه سمع اذان الظهر وقاعد في البيت؟ لا، لازم يسعى ويعمل حتى يحصل على اجر. زي في الدنيا، هل في واحد فينا بياخد مرتب على حاجه ما بيعملهاش؟ يعني بيقعد في البيت يجي له واحد كل اخر الشهر بدون مرتب، ولا لازم ينزل ويروح الشغل ويشتغل ويعمل ويشتغل بشكل كويس ويحسن العمل ويحسن نصائح العمل عشان يجي في اخر الشهر ياخد اجر؟ فاذا دائما ضع في عقلك ان هذه الصله، صله الرحم، هي عباده، واي عباده في الاسلام يجب لها من عمل، لكن تعمل عشان تاخذ على الاجر.